ما نفهمش كيفاه اليوم في 2020 بعد الحراك المبارك، بعد كل القرارات اللي خذتها الدولة من أجل تخفيف الوطأ على المواطن في حياته اليومية، نوصل اليوم المناظر بشعة اللي كان يعرفها المواطن. هذه سنوات يجي الإنسان مسؤول أمام الكاميرا يبدو كأنه يطبق وحقيقة ملتزم مع المواطن، يوضعوا له العداد نتاع الماء وعلى أساس في الكاميرا خلاص طبقنا التعليمات تاع الرئاسة وتاع الوزير الأول وتاع وزير الداخلية وزودناه بالماء في مناطق الظل. مجرد ما تختفي الكاميرا ينحيوا الكونتور ويحبسوا الماء ويروحوا لديارهم. أنا كنت ظن باللي هذه التصرفات انتهت. هاد السينما، هاد الكوميديا، هاد الأمور هذه مين المواطن راه يشوف، والله عز وجل راه يشوف. كيفاش نبقى في تصرفات كما هذه اليوم وحنا نتكلم عن الجزائر الجديدة ونغرس في أذهان المواطن أن الشيء ما تبدل، وراهم يقولوا لكم ولكن ما كان والو، التعليمات موجودة والتطبيق ما كانش. يعني تخريب في تخريب في تخريب. مواصلة الخطاب السلبي نتاع العصابة. حذاري حذاري حذاري. اللي ما يقدرش لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، ولكن اللعب هذا ينتهي. هذه كلكم تتذكروا في الحادثة